عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل محاضرتنا عن المواضيع السابقة اللي هي احنا وصلنا لل sequential execution. النوع الثالث اللي هو نوع الwait. الwait statements can be used in some sequential program. استخدام الwait statement ممكن يجي بوحدة من هذه الصيغ: wait until conditional statement و wait on signal sensitivity list و wait for time duration. صور معانا هالكلمات تعطي فكرة عن استخدام كل وحدة. مثال: wait until a equals b، يعني هنا ننتظر إلى أن a equals b. يلا نكمل التنفيذ الباقي. a equals b هو أنه هذا boolean expression أو boolean expression. process، طبعا النقطة الثانية والمثال الثاني: process begin C يسند إلى A and B بس شنو after 5 nanoseconds. E يسند إلى C or D after 5 nanoseconds. wait on A B C D end the process. هاي الصيغة الأولى شوف قبل قبل استخدام ال wait on البروسيس كانت تكتب process A B C D. اوكي، فهذول من يتوفرون يلا يبدي ينفذ begin ونفس الإعازات اللي شفناها هنا. بمكان ما نكتب ويا البروسيس بين قوسين A B C D نكتب wait on A B C D. فهي نفس التنفيذ. The wait statement replaces the sensitivity list at the beginning of the process here. النوع الثالث اللي هو البروسيس begin wait until the clock event and the clock equals 1. يعني شنو هاي انتظر إلى أن يصير فد event بالكلوك بس هذا الإيفنت يكون يساوي 1. هاي معناته يصير event الكلوك هو النبضة وهذا النبضة تكون تساوي 1. من يجمع ذني سوا يلا ينفذ ذني الإعازات البقية. الإعازات شو تقول A equals E after 10 nanoseconds. after 10 nanoseconds من تحقق الشرط اللي شفناه. والبي يسند إلى الF after 5 nanoseconds والسي يسند إلى الجي. بالسلايد اللي بعده تكملة هذا المثال. الدي يسند إلى الH after 5 nanoseconds. هاي البروسيس تنتظر إلى أن يصير raising clock age. لو افترضنا أنه الكلوك rises بالزمن 20 نانوسكند. في statement الأربع الستيتمنتس اللي شفناهن 1 2 3 راح ينفذن مباشرة بس كل وحدة بزمنها. يعني ال A ورا 20 ودي تنتظر 10. A is scheduled to change E at time 39 nanosecond وال B بعد 25 nanosecond وال C is scheduled to change G at time 20 nanosecond وال D 25 nanosecond. طبعا هذول هسه من هذول نقدر نعرف أن ياهو بيهم راح يشتغل أول شيء اللي هو الأقل زمن اللي هو C أول شيء تتغير، بعدين البي والدي وبعدين الاي. هاي when clock changes to 0 من يرجع الكلوك 0 راح يوقف الشرط. فالwait statement is re-evaluated وتبقى تنتظر مرة ثانية تنتظر raising edge keeps waiting for clock to change to 1 and then remaining statements execute again أو repeating عفوا. السلايد اللي بعده هذا هومورك نطلب من التلاميذ أو الطلبة يقرون صيغة الهومورك ويشوفون شنو المطلوب اللي هو المطلوب من عندهم التايم اللي راح تشتغل بيه كل التشينج اللي يصير بالسيجنال على ضوء المثال اللي أخذناه بالسابق. الحالة الرابعة اللي هي حالة الكيس. السنتكس أو الصيغة اللي راح تجي بيها الكيس case expression is يعني مثل ما نقول في حالة التعبير المنطقي يكون بحالة معينة is نفذ الأشياء الآتية. في حالة أنه التنفيذ يكون إلى قيمة ف case expression is
when choice 1 يعني هذا الاكسبريشن إذا أعطاني قيمة تقابل choice 1 فينفذ السيكونشال ستيتمنت 1. case الاكسبريشن قيمته choice 2 when choice 2 ينفذ السيكونشال ستيتمنت 2 وهكذا. إذا ما تحقق ولا واحد يعني الاكسبريشن إذا ما أنطاني لا قيمة choice 1 لا قيمة choice 2 فننطيه when others ينفذ لي السيكونشال ستيتمنتس اللي تتبعها. اوكي واند للكيس. الاكسبريشن هو evaluated first. أول شيء ينفذ وتسند وتخزن بقيمة. if it's equal to choice 1 فمعناتها sequential statements 1 هو تنفذ. إذا أو equals to choice 2 فمعناتها sequential statements تنفذ أيضا. وهكذا إلى ما تحققت لأي وحدة فمعناتها الأذرز هو اللي راح يشتغل وننفذ السيكونشال ستيتمنتس اللي تتبعه. إذا نريد ما ينفذ أي شيء في حالة عدم وجود أي خيار مطابق لهذين الchoices فنكتب له if no choices is specified for other choices the clause should be when null. شوفون هاي null هاي معناته when others إذا ما صار أي واحد من هاي choices ما نريد ننفذ أي شيء. We can consider more than a single choice at the same line of the case statements. In this case, the syntax could be يعني في حالة أنه نريد نقول من يكون الإكسبريشن أما choice 1 أما choice 2 أما choice 3 فهذين كلهن يندمجن بسطر واحد بالصيغة هاي when choice 1 1 when choice 1 2 when choice 1 3 وهكذا كلها أي واحدة من عندهم تتحقق ينفذ لي sequential statements 1. وسطر ثاني when choice 2 1 when choice 2 2 when choice 2 3 يعني هذين نقصد قيم نقصد بيهن قيم. هذين من أي وحدة من عندهن هنا بهاي الخطوط اللي بيناتهم اللي هي الطابق الأور راح ينفذ لي sequential statements وهكذا. مثال إذا أردنا نطبق multiplexer 4 to 1 مثل ما موضح بالشكل الأدنى ونستخدم ال case sequential statements. فراح نبدي باللايبراري ونستخدم منها ال IEEE std logic 1164 all ونبدي نكتب الكود للانتيتي. الانتيتي مالتي راح نسميه multiplexer 4 1 راح تحتوي على 5 بورتات 4 input std logic و selector من نوع std logic vector 1 down to 0 يعني 2 bits و port output std logic لأنه لازم يأخذ واحدة من الانبوت and multiplexer and الانتيتي part. الاركتكتشر لهذا الانتيتي سميته logic CCT of multiplexer 4x1 is begin. البروسيس شنو تحتاج بيها البروسيس؟ تحتاج بيها الأربعة input والسلكتر. begin case selector case SEL is في حالة أنه السلكتر is when 0 شو يسوي؟ شوف انتبهوا لهاي الأقواس أو صيغ الإسناد اللي يصير عندي الاتجاهات مالته. خلي بالإف I نوت when 0 1 خلي بالإف I 1 when 1 0 I 2 when 1 1 خلي بالإف I 3 others no ما عندنا حالة غير هذني. and case وend للبروسيس تنتبهون هذني الend وend اللي بقى عندي اللي هو فقط مال architecture اللي سميناه logic CCT. ناخذ في هذا السلايد أمثلة على اللي شفناه بالمواضيع السابقة خاصة بال VHDL code. مثلا لو المطلوب write VHDL code for a simple D flip flop أنه يريد D flip flop نعرف أنه D flip flop اللي هو يكون الكيو يساوي قيمة الدي بس شو وقت من يكون عندي الكلوك يساوي 1 ولهذا البروسيس مالتي تحتاج كلوك. begin إذا الكلوكس event and the clock equals 1 هنا يعني كأنه raising edge مال الكلوك نخلي بالكيو اللي هو الاوتبوت قيمة الدي وend للإف وend للبروسيس. مثال ثاني write VHDL code for transparent latch اللي هو مثل البفر. فهذا هالمرة احنا شنو نحتاج
كأنه كنترولر نشوف نشغله أو نطفيه اللي هو نسميه G. فالبروسيس تحتاج G وتحتاج D. هذا هنا مو كلوك. إذا كانت قيمة الجي يساوي 1 النوب يلا الأوتبوت يساوي الدي. وإن للبروسيس إن للإف طبعا وإن للبروسيس. Write a VHDL code for a D flip-flop with a synchronous clear. المرة إذا أريد نصفر الأوتبوت طبعا مع وجود الكلوك أو نشغله. فعندي هنا بعد كنترولر أو بت إضافي أو بورت إضافي اللي هو الكلير. البروسيس راح تحتاج الكلوك وتحتاج ال CLRN. إذا CLRN begin طبعا if CLRN equals 0 فالأوتبوت دائما 0 يعني كأنه مطفي. else إذا الكلوكس هسه النوب ننتقل كأنه صار دي فليب فلوب عادي. السويتش مالته صار on يعني الكنترول مالته صار 1 بالإلس. الكلوك event صار 1 فالكلوكس event and كلوك الآن بيناتهم يكون true يعني من يكون الكلوك برايزنج ايدج يلا النوب نبدي نشغل الدي فليب فلوب اللي هن راح يكون بي الكيو يساوي الدي واند للاف وعندي اف اعلى منها اند مرة اخرى واند للبروسيس. مثال الجي كي فليب فلوب شلون نكتب الكود مالته بالفي اتش دي ال. طبعا قبل لا نكتب الكود ارجو مراجعة معادلة الجي كي فليب فلوب. يعني هنا راح نفترض انه الطالب يعرف شنو معادلة الجي كي فليب فلوب. هذا رسم ببورتات بالكلوك وبالريست وبالست وبالكيو والنوت الكيو. البورتات اللي راح نحتاجها ولهذا إذا نبدي بالكود نبدي بالانتيتي سميناه جي كي فليب فلوب از بورت الاس ان اللي هو الست وريست ان جي كي والكلوك هذين كلهم من نوع الان ومن نوع البت. الاوتبوت راح يكون عندي الكيو ونوت الكيو وهنا من نوع البت ايضا اوتبوت بت واند للانتيتي بارت اللي سميناه جي كي فليب فلوب. اركيتكتشر لهذا الانتيتي اركيتكتشر جي كي فليب فلوب 1 انطيت رقم 1 حتى يختلف عنه اوف جي كي اف اف از. راح يكون عندي هنا سيجنال internal بداخله او initially value ما نعرف شنو هي فنسميناها كيو ان اي ان تي هي من نوع البت. begin الكيو نسلم له قيمة الكيو initially بالبداية كيو اي ان تي والكيو نوت هو نوت هذا واضح. هسه نبدي بالبروسيس. نحتاج بيها set وريست ونحتاج بيها الكلوك. begin إذا الريست صفر فمعناته لأنه هنا تشوفون إحنا عندي كأنه اللي يشغل السيجنال هو الزيرو لأنه كلهن إذا تلاحظون عليهن نوت فإحنا راح ناخذها هنا حالة الأكتف مالتها هي الزيرو مو الون. فإذا reset rn equals 0 معناته هنا كأنه جاي يرسته أنا أوكي. فمعناته الكيو integer أو initially صارت 0 after 8 nanosecond. هاي بالنتيجة هي راح ترجع للكيو لأن مرتبطات. after 8 rn will clear the flip flop. هنا شغلته reset يعني يسوي clear للفليب فلوب. else if إذا set n equals 0 أنا أريد أسيت الفليب فلوب فالكيو انت الانترنال داخله الانترنال فاليو اوف كيو يساوي 1 لأنه سيته after 8 nanosecond. فراح يكون الاس ان من يكون 0 هذا مثل في المفتاح يسيت به الفليب فلوب. else إذا هذني المفتاحين قيمهن وحدات يعني مو هن اللي مسلطات أو الهن كنترول على الفليب فلوب فنشوف الكلوك هالمرة. إذا الكلوك event and الكلوك equals 0 ليش 0 هنا؟ لأنه نوت عليه دائرة فنشتغل على الفولينج ايدج. فإذا الكلوك اشتغلت أو تحركت وقيمتها صفر هنا بعد معناته كأنه سويت activation للفليب فلوب اللي هو الفولينج ايدج. الكيو انت أو الانترنال كلوك اللي بالنتيجة هي مربوطة للكلوك حسب الإسنادات اللي استعملناها قبل البروسيس راح تساوي صيغة المعادلة المشهورة مال J and not الكيو or not الكيو and الكيو not الكي العفو and الكيو. طبعا هذا after 10 نانو سكند.
وAND للF وAND للبروسيس وAND للاركيتكتشر اللي هو JKFF. مثال على modeling registers using VHDL processes. لو كان عندي cyclic shift register، عندي 3 ريجسترات من نوع دي فليب فلوب، وأنا بدي أسوي shift register بيناتهم، بحيث أنه الإخراج مال الأول يعبر على الثاني، والثاني يعبر على الثالث، والثالث يرجع كأنبوت جديد للأول. طبعا هذين كلهم مع الكلوك. البروسيس اللي راح تكون عندي begin، إذا الكلوك event يساوي 1 فخلي ال Q1 يساوي ال Q1 يساوي ال Q3 after 5 nanoseconds، وال Q2 يساوي ال Q1 after 5 nanoseconds، وال Q3 يساوي Q2 after 5 nanoseconds، وهكذا راح يفترن الاوتبوتات بعد وهي كل مرة نستدعي بها هذا البروسيس. فراح يكون الستركتشرال العام السايكليك شيفت ريجستر. شلون راح يكون صيغته؟ entity D flip flop is، راح نعرف السمبل D flip flop هنا، ونحتاج ببورتات D والكلوك نوع الانبوت، والكيو هو اوتبوت، وAND لهذا الانتيتي. الاركتكتشر هو simple D flip flop simple of DFF begin. البروسيس تحتاج به الكلوك. إذا الكلوكس event صارت بها حدث والكلوك قيمته 1 فمعناتها خلي الدي هو يسند إلى أو الكيو تاخذ قيمة الدي اللي هو الأوتبوت يساوي الأنبوت after 5 nanoseconds. وهكذا ننهي البروسيس وننهي الاركيتكتشر وكأنه نهيت هذا السمبل دي فليب فلوب. وهذا راح استعمله ككومبوننت للسايكليك شيفت ريجستر. شوف شلون راح نستخدمه. نعرف انتيتي جديد سميناه سايكليك SR شيفت ريجستر اللي جاي من شيفت ريجستر. فنحتاج بيه هالمرة هذا نحتاج بيه شنو؟ نحتاج بيه كلوك، ونحتاج بيه اوتبوت نهائي اوتبوت فيكتور، وراح يكون عندي بشكل فيكتور من 1 إلى 3. اوكي، ثلاث بتات. and لهذا الانتيتي اللي هو سميته cyclic SR architecture سميته cyclic SR3 of cyclic SR اللي هو اسم architecture لهذا الانتيتي اللي سويته. احتاج بي استخدم الانتيتي اللي سميته DFF ككومبوننت في هذا الستركتشر الجديد، ولهذا كأنه أعرف component DFF ببورت D وكلوك كinput وQ كoutput bit وAND لهذا الكومبوننت. signal Q1 Q2 Q3 من نوع البيت. begin هذني شوف راح تشوفون مثل الليبلز FF1 و FF2 و FF3. هذني شو استخدمه؟ كل وحدة راح تستخدم ال DFF اللي هو الكومبوننت اللي استخدمته بالبورت ماب مالته. توزيع البورتات راح يكون كأنه ال Q3 هو D إله وكلوك، و Q1 راح يكون كأنه الاوتبوت. اوكي، البورت الريجستر الثاني راح يكون بالبورت ماب مالته ل Q1 كأنه input إله، كأنه يعبر الاوتبوت مال الريجستر الأول كانبوت للريجستر الثاني، وأيضا ويا الكلوك، والاوتبوت هو ال Q2. بالثالث الاوتبوت مال الريجستر الثاني اللي هو ال Q2 راح يكون input، ولهذا صار Q2 كلوك Q3. هذني أدمجهن ثلاثة بسطر واحد أو بعبارة واحدة حتى يشكل عندي الشيفت ريجستر، حتى يشكل عندي الفيكتور مال البتات اللي جاي يشفتن. وهذا استخدم Qout هو Q1 and Q2 and Q3 يدمجهن سوا، وبأثناء العمل راح نشوف تحرك هاي البتات وهي مرور السيجنال. بعدين AND للسايكليك ال SR3 اللي هو الاركيتكتشر آخر اركيتكتشر اشتغلته.